مساء الخير عليكم اخوتي، نهاركم مبروك، كل عام وانتم بخير. الساعة راهي 26 تاع العشية، درجة الحرارة راهي 28 درجة. رانا في la cité 5 juillet. بعض الناس، بعض الاخوة وصاوني، قال لك الا تقدينا la cité. راني très fatigué اليوم، مانيش طايق même pas نهضر. ما بغيتش ندير هذا la vidéo نقعد ساكت. غادي ندير بكم جولة صغيرة في la cité 5 juillet للناس اللي قالوا لي من تما. c'est parti، ابقاو معنا خوتي. بالمناسبه نديرو dédicace لمعتز، معتز بالله خونا، ما على باليش كاع شا عنده، غير بغينا نسقسو عليك خويا، على كاش ما الوالدة كاش ما عندها، الله يقدر لنا مسكينه. قول لنا خويا في ال commentaire، commentez معنا، وإلا من ديك الظاهرة تاع اللي صرات تاع النار هذيك، ان شاء الله ربي كما قال لك، الا كاش ما كان عندك حاجة دات لك فيها ولا، ربي ان شاء الله يعوضك. وإلى الوالدة ان شاء الله ربي يشافيها. كاش حاجة l'essentiel commentez معنا. ما عندي لا واتساب تاعك لا والو باش نتصل بك، mais ان شاء الله تكون بخير. هذا مكان. La cité 5 juillet. اليوم راني ندير لكم فيديو ماشي بالسيارة اللي مداري ندير بها les vidéos، سيارة اخرى هذه، ها الصفوريه، ها الصفوريه، طاكسي صفر هذا. اليوم راني صفر اليوم. La cité 5 juillet. عمو السلام عليكم. كيفاش ما نقيمش هادي هضره، راني طايب بالعيا. تحية خالصة dédicace كاع اللي راكم معنا خوتي، كاع من tonton تواتي وروح كاع الصغار، كاع الاحباب، كاع الخاوه، كاع ان شاء الله تكونوا بخير. والله غير عدلوني، راني très fatigué، والله ماني طايق نهضر. والله العلاج ديالكم نتوما الناس اللي قالوا لي. جيت انا 5 juillet، جيت من مون بليزير 5 juillet، غادي ندير لكم هذا المحتوى تاعكم. ومن تما كاينه نروح للدار غدوه الجمعة ان شاء الله، نروحو نبحرو نديرو فيها تبحيره، باش السبت انسان كي يدخل شوية la mémoire تاعه شوية نقية، مفيهاش حطني هنايا وحطني هنايا وشحال نعطيك وجابوني بشحال يا خوتي. عمو معتز بالله خويا، الا كاش ما كاين ولا الوالدة الله لا يقدر كاش ما كاين هنا، ماذا بيك ت commenter معنا، parce que انت انسان زين، انسان حلو، انسان ولد فاميليا، ماذا بيك تقعد معنا. بصح هاد الخطرة ما نضيعكش، هاد الخطرة ندير لك الواتساب تاعك ولا فايبر ولا اي حاجة باش نتصل بك. même الصغار اللي في ال commentaire يقولوا لك الناس اللي تسقسي خويا. La cité 5 juillet. الساعة بغيت نجي ندير une vidéo هنايا، بصح مع السمشو كاع والدعوة شوية راكم عارفين، الدعوة شوية راكم عارفين، ما قدرتش الفيديو يخرج شاهد. Merci beaucoup على les commentaires، على les likes، على كلشي، surtout الفيديو هذا اللي فات تاع centre-ville الشريف. بارك الله فيكم. like لحقوا حتى 100 et quelques، 100، 120 et quelques. بارك الله فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله، الله ربي يخليكم ان شاء الله. نسيتي بشني الاطفال راهم يلعبوا في البالون. C'était 5 juillet، الفيديو راه لاحق 7 دقايق. Bon، نخرجو من la cité les HLM، نتنو بال centre-ville، بصح ال centre-ville دروك مكان والو. 6:30. الموطو هادي راني هايبها بزاف. هاكو سحبتوني. شحال دينا صياده؟ وين صياده؟ صياده وين؟ صياده. بصح وين صياده؟ ها وين عندكم؟ صياده، صياده في دارنا. شيخ. صياده صوت. اروح تشوف. ركب، انا عندي شكاره كبيره هذه. يا مولانا، السلام عليكم. السلام. قلت له وين صياده؟ قال لي في دارنا. ها وين في صياده؟ وانت في صياده. هذيك هذه. ها عجبتني. ها تاع الصياده وين؟ الصياده كاين عندكم. صياده complet دارنا.